بسم الله الرحمن الرحيم. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. بارك الله حسبي الله. الله أكبر سبحان الله. نعوذ بالله أستغفر الله معاذ الله. حسبي الله في أمان الله. بارك الله. الله لا إله إلا هو القادر المقتدر. الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر. الله لا إله إلا هو الأول الآخر. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الأول يا أول هو الأول أنت الأول يا الله. الآخر يا آخر هو الآخر أنت الآخر يا الله. الظاهر يا ظاهر هو الظاهر أنت الظاهر يا الله. الباطن يا باطن هو الباطن أنت الباطن يا الله. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا محيي يا مميت. يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رب يا الله يا رب. يا الله يا رب يا حميد يا الله يا رب يا محصي. يا الله يا رب يا مبدئ يا الله يا رب يا معيد. يا الله يا رب يا قوي يا الله يا رب يا متين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. بارك الله حسبي الله. الله أكبر سبحان الله. نعوذ بالله أستغفر الله معاذ الله.
القادر المقتدر. الله لا إله إلا هو المقدم المؤخر. الله لا إله إلا هو الأول الآخر. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الأول يا أول هو الأول أنت الأول يا الله. الآخر يا آخر هو الآخر أنت الآخر يا الله. الظاهر يا ظاهر هو الظاهر أنت الظاهر يا الله. الباطن يا باطن هو الباطن أنت الباطن يا الله. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا محيي يا مميت. يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رب يا الله يا رب. يا الله يا رب يا حميد يا الله يا رب يا محصي. يا الله يا رب يا مبدئ يا الله يا رب يا معيد. يا الله يا رب يا قوي يا الله يا رب يا متين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.